التي بيجي معاها اتش بيتغير صوتها تماما. بتبقى شايفين الولد ده اللي هو بيطلع لسانه ده ث وكأنه بيغيظ الايه، بيغيظ الناس. ث ث ث بس تي اتش برضو بتلخبط شويه. ليه بقى؟ هتشوفوا دلوقتي. لان احيانا صوتها بيكون ث زي ما قلنا، ث زي كلمه 3 مثلا، او كلمه thin thin. لو حطيت بقى انا كي لكلمة thin هتبقى think يعني بيفكر. verb معناه بيفكر. I think that you are fabulous. بس هنا شايفين الكلمة دي؟ كلمة then الصوت هنا مش ث، ما قلتش thin، قلت then. الصوت هنا كأنه the then. بصوا بقى كمان انا لو شلت حرف الان هيبقى لي كلمة ايه؟ كلمة ذا. وهنا نفس الكلام with ما قلتش with، قلت with. طيب very good. لو عجبكم بقى الفيديو ما تنسوش تعملوا شير ولايك. وفي سؤال برضو اخر الحلقة مش هقدرش انساكم. كلمة thumb تتحط فين؟ تبع ايه؟ تبع كلمة thin نفس النطق بتاع thin، ولا بتاع then؟ يعني نطق التي اتش فيها ف ولا ذ؟ هستنى بقى ايه اجاباتكم. باي.